لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله أحسنت أجملت ما شاء الله أحسنت আমরা সময়ের দিকে লক্ষ্য রেখে আমরা অনুরোধ